مرحبا بكم أصدقاؤنا المثقفون والرائعون. حلقة اليوم: روائع أحمد مطر، ملك الشعراء. العدالة الغربية تقف دائما إلى جانب الدول الضعيفة بشرط أن يكون لديها ما يكفي من النفط. كان قديما يدعى فساد، تركوه يكبر فسادا. دخل ذئب حظيرة الخراف فأكل نعجة بيضاء، ففرحت الأغنام السوداء ثم أكل نعجة سوداء، فقالت البيضاء: ذئب عادل. وما زال الذئب يمارس عدله فيهم حتى اليوم. اثنان في أوطاننا يرتعدان خيفة من يقظة النائم: اللص والحاكم. قبل أن تخرج دع رأسك في بيتك من باب الحذر. يا صديقي، في بلاد العرب أضحى كل رأس في خطر ما عدا رأس الشهر. لا تترك الشعب جوعانا وتأمنه، إن الشعوب إذا جاعت ستفترس. لماذا أضحك والمشردون ما زالوا يموتون من البرد، وفوق جثثهم تمتد أنابيب البترول العربي لتوفير الدفء لأمريكا وأوروبا؟ هذا يذبح بالتوراة، وذلك يذبح بالإنجيل، وهذا يذبح بالقرآن. لا ذنب لكل الأديان، الذنب بطبع الإنسان. كن طري القلب، كن سمحا رقيقا مثل ماء حجر، لا تكن مثل سلاطين البشر. يكذبون بمنتهى الصدق، يخونون بمنتهى الإخلاص، يدمرون بلدانهم بكل وطنية، يقتلون إخوانهم بكل إنسانية، ويدعمون أعداءهم بكل سخاء. قال لزوجته: اسكتي، وقال لابنه: إن كتم صوتكما يجعلني مشوش التفكير، لا تنبسا بكلمة أريد أن أكتب عن حرية التعبير. ترك اللص لنا ملحوظة فوق الحصير، جاء فيها: لعن الله الأمير، لم يدع شيئا لنا نسرقه إلا الشخير. إن امتيازنا الوحيد هو أننا شعب بإمكان أي مواطن فيه أن يكفر جميع المواطنين، ويحجز الجنة التي عرضها السماوات والأرض له وحده. إن كان البترول رخيصا فلماذا نقعد في الظلمة؟ وإن كان ثمينا جدا فلماذا لا نجد اللقمة؟ قبل أن تنوي الصلاة اتصل بالسلطات واشرح الوضع لها، لا تتذمر، وخذ الأمر بروح وطنية. يا صديقي، خطر أي اتصال بجهات خارجية. إن عبثا هينا بكلمة إعلام يحولها ببساطة إلى إعدام. تقسمت الأرزاق على النحو التالي: لأمريكا حق النقد، ولإسرائيل حق الانقضاض، وللعرب المسلمين حق الأنقاض. لأننا أسريون جدا، فنحن لا نجتمع في العادة إلا في بيت خالتنا. الفئة الوحيدة التي تتمتع بحرية النشر في الوطن العربي هي فئة النجارين. الفرد في بلادنا مواطن أو سلطان، ليس لدينا إنسان. العبد ليس من طوى قبضته القيد،
بل هو يا ابن موطني من يده مطلقة وقلبه عبد. الإعدام أخف عقاب يتلقاه الفرد العربي. أهنالك أقسى من هذا؟ طبعا، فالأقسى من هذا أن يحيا في الوطن العربي. المذيعون خراف، والإذاعات خرافة، وعقول المستنيرين صناديق صرافة. كيف تأتينا النظافة؟ نموت كي يحيا الوطن. يحيا لمن؟ نحن الوطن. إن لم يكن بنا كريما آمنا، ولم يكن محترما، ولم يكن حرا، فلا عشنا ولا عاش الوطن. دعوا صلاح الدين في ترابه واحترموا سكونه، لأنه لو قام حقا بينكم فسوف تقتلونه. إذا كان الثوري نظيفا فلماذا تتسخ الثورة؟ الحاكم علمنا درسا أن الحرية لا تهدى بل تستجدى. إذا لم أكتب الشعر أنا، كيف يعيش المخبرون؟ أي هذه الأقوال كانت أكثر تأثيرا فيكم أصدقاء قناتنا؟ يمكنكم الإجابة عبر التعليقات. إذا أعجبتكم هذه الاقتباسات وترغبون في المزيد، لا تنسوا الاشتراك في القناة ومتابعتنا على صفحة الفيسبوك.